سلوا قلبي غدا تسلى وثاب، لعل على الجمال له عتاب، ويسأل في الحوادث ذو صواب، فهل ترك الجمال له صواب؟ وكنت إذا سألت القلب يوما تولى الدمع عن قلب الجواب. ولي بين الضلوع دم ولحم، هما الواهي الذي ثكل الشباب، تسرب في الدموع فقلت ولا، وصفق في الضلوع فقلت ثهبا. ولو خلقت قلوب من حديد لما حملت كما حمل العذاب. وأحباب سقيت بهم سلافا، وكان الوصل من قصر حبابا، ونادمنا الشباب على بساط من اللذات مختلف شرابا. وكل بساط عيش سوف يطوى، وإن طال الزمان به وطهبا، كأن القلب بعدهم غريب إذا عادته ذكر الأهل ذهبا. ولا ينبيك عن خلق الليالي كمن فقد الأحبة والصحابة، أخا الدنيا أرى دنياك أفعى، تبدل كل آونة إهابة. وأن الرقط أيقظها جعات، وأترع في ظلال السلم نابة. ومن عجب تشيب عاشقيها وتفنيهم وما برحت كعابة. فمن يغتر بالدنيا فإني لبست بها فأبليت الثياب. لها ضحك القيان إلى غبي، ولي ضحك اللبيب إذا تغاب. جنيت بروضها وردا وشوكا، وذقت بكأسها شهدا وصهبا. فلم أر غير حكم الله حكما، ولم أر دون باب الله باب. ولا عظمت في الأشياء إلا صحيح العلم والأدب اللبابا، ولا كرمت إلا وجه حر يقلد قومه المنن الرغابا. ولم أر مثل جمع المال داء، ولا مثل البخيل به مصابا. فلا تقتلك شهوته وزنها كما تزن الطعام أو الشراب. وخذ لبنيك والأيام ذخرا، وأعط الله حصته احتسابا. فلو طالعت أحداث الليالي وجدت الفقر أقربها انتيابا. وأن البر خير في حياة، وأبقى بعد صاحبه ثوابا. وأن الشر يصدع فاعليه، ولم أر خيرا بالشر آبا. فرفقا بالبنين إذا الليالي على الأعقاب أوقعت العقاب. ولم يتقلدوا شكر اليتامى، ولا ادرعوا الدعاء المستجاب. عجبت لمعشر صلوا وصهموا عواهر خشية وتقى كذابا. وتلفيهم حيال المال صما، إذا داعي الزكاة بهم أهابا. لقد كتموا نصيب الله منه، كأن الله لم يحصن نصابا. ومن يعدل بحب الله شيئا كحب المال ضل هوى وخاب. أراد الله بالفقراء برا، وبالأيتام حبا وارتبابا. فرب صغير قوم علموه سما، وحمى المسومة العرابا. وكان لقومه نفعا وفخرا، ولو تركوه كان أذى وعابا. فعلم ما استطعت لعل جيلا سيأتي يحدث العجب العجابا. ولا ترهق شباب الحي يأسا، فإن اليأس يخترم الشباب. يريد الخالق الرزق اشتراكا، وإن يك خص أقواما وحابا. فما حرم المجد جنا يديه، ولا نسي الشقي ولا المصاب.
ولولا البخل لم يهلك فريق على الأقدار تلقاهم غضابا. تعبت بأهله لوما وقبلي دعاة البر قد سئموا الخطاب. ولو أني خطبت على جماد فجرت به الينابيع العذاب. ألم تر للهوى جراف أفضى إلى الأكواخ واخترق القباب. وأن الشمس في الآفاق تغشى حما كسرى كما تغشى اليباب. وأن الماء تروى الأسد منه ويشفي من تلعلعها الكلاب. وسوى الله بينكم المنايا ووسدكم مع الرسل الترابا. وأرسل عائلا منكم يتيما دنا من ذي الجلال فكان قابا. نبي البر بينه سبيلا وسن خلاله وهدى الشعاب. تفرق بعد عيسى الناس فيه فلما جاء كان لهم متابا. وشافي النفس من نزعات شر كشاف من طبائعها الذئابا. وكان بيانه للهدي سبلا وكانت خيله للحق غابا. وعلمنا بناء المجد حتى أخذنا إمرة الأرض اغتصابا. وما نيل المطالب بالتمني ولكن تؤخذ الدنيا غلابا. وما استعصى على قوم منال إذا الإقدام كان لهم ركابا. تجلى مولد الهادي وعمت بشائره البوادي والقصابة. وأسدت للبرية بنت وهب يدا بيضاء طوقت الرقابة. لقد وضعته وهاجا منيرا كما تلد السماوات الشهابة. فقام على سماء البيت نورا يضيء جبال مكة والنقابة. وضاعت يثرب الفيحاء مسكا وفاح القاع أرجاء وطابا. أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا. فما عرف البلاغة ذو بيان إذا لم يتخذك له كتابا. مدحت المالكين فزدت قدرا فحين مدحتك اقتدت السحابا. سألت الله في أبناء ديني فإن تكن الوسيلة لي أجابا. وما للمسلمين سواك حصن إذا ما الضر مسهم ونابا. كأن النحس حين جرى عليهم أطار بكل مملكة غرابا. ولو حفظوا سبيلك كان نورا وكان من النحوس لهم حجابا. بنيت لهم من الأخلاق ركنا فخانوا الركن فانهدم اضطرابا. وكان جنابهم فيها مهيبا ولا الأخلاق أجدر أن تهابا. فلولاها لساوى الليث ذئبا وساوى الصارم الماضي قرابا. فإن قرنت مكارمها بعلم تذللت العلا بهما صعابا. وفي هذا الزمان مسيح علم يرد على بني الأمم الشبابا.